بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. في الفيديو اللي معانا عمرو سعد يبكي بعد مكالمته مع دلال عبد العزيز، وهنعرف جديد الحالة الصحية للفنانة الكبيرة وحقيقة علم دلال عبد العزيز بوفاة زوجها الراحل سمير غانم. الفنان المصري عمرو سعد، واللي بيقول على نفسه محظوظ لأنه كان آخر ممثل جمعته مشاهد بالفنانة دلال عبد العزيز في مسلسل رمضان اللي فات ملوك الجدعنة. عمرو أكد إنه كلم الأستاذة دلال في التليفون وشكر جوز بنتها حسن الرداد اللي أتاح ليه الفرصة دي وخلاه سمع صوتها. كلام عمرو كان بيؤكد إنه إنسان أو فنان حساس، لأنه قال بالحرف: حسيت إن صوتها وحشني ونفسي أكلمها زي أيام ما كنا بنصور المسلسل، وفكرت قد إيه أنا كنت في نعمة كبيرة إني كنت بكلمها، مش بس بسمع صوتها، يعني كنت بيكلمها فيس تو فيس أو وش لوش، وصوتها وحشه جدا. عمرو قال إنها اتكلمت معاه بصعوبة شديدة وكانت بتنهج جامد على حد تعبيره وهي بتتكلم، وبيقول لما سألت حسن عن السبب قال لي إنها شالت الأكسجين وبقت والحمد لله بتتنفس طبيعي. عمرو بيقول: وأنا صراحة لما كلمتها حسيت إنها ابتدت على الأقل تتحسن نوعا ما. عمرو سعد نفى اللي اتقال وقت عرض الحلقات الأخيرة من مسلسل ملوك الجدعنة إن دور الفنانة دلال عبد العزيز أو دور عطية في المسلسل اتشال منه مشاهد، وإن هم قصوا في المشاهد وموتوها في المسلسل بسبب مرضها هي وزوجها الله يرحمه، وقال إنها عملت كل المشاهد بتاعتها في المسلسل، بس كانت خلصت مشاهدها قبلنا لأننا كنا بنصور برا مصر، وهي كانت قلقانة جدا على الأستاذ سمير الله يرحمه وعلى بنتها دنيا بالتحديد، لأن دنيا كانت مصابة قبل رمضان بكورونا أثناء تصوير مسلسل عالم موازي. عمرو كمل كلامه وقال: حتى أنا كنت في مرة بهزر معاها وقلت لها ابسطي، المخرج زود لك 4 مشاهد والبلي هتلعب. قالت لي لا لا لا، أنا لازم أرجع مصر بسرعة، أنا قلقانة على البنات وعلى سمير. عمرو سعد في حديثه فجر مفاجأة لما قال إن الأستاذة دلال عبد العزيز كانت حاسة بأعراض الكورونا قبل ما نبدأ تصوير، وكانت رافضة الدور من الأساس خوفا من الإصابة بالكورونا أو إنها تلقط الفيروس وتنقله لجوزها أو بناتها. وفي مرة قالت لي: أنا خايفة أعدي سمير لأن هو اليومين دول صحته مش متظبطة. وكان رامي رضوان قال إن الوضع الصحي للفنانة دلال عبد العزيز صعب، وأكد إن الأنباء المتداولة بشأن حاجة الفنانة دلال عبد العزيز لزراعة رئة غير دقيقة ولا صحة لها. ونفت أسرة دلال عبد العزيز يوم السبت اللي فات شائعة وفاتها، وقالت إنها ما زالت في المستشفى وحالتها مستقرة. وكلمة مستقرة هنا معناها يعني لا بتتحسن ولا بتسوء، مش معنى مستقرة إنها كويسة، ولكن هي حالتها زي ما هي، يعني في استقرار في الحالة. الحالة لا بتتأخر ولا بتتقدم. طبعا كلنا عارفين إن الفنانة دلال عبد العزيز أصيبت بفيروس كورونا بعد الانتهاء من تصويرها مسلسل ملوك الجدعنة بطولة عمرو سعد ومصطفى شعبان. يقال إنها خدت أو اتعادت من حد في المسلسل، ويقال إنها اتعادت من دنيا اللي اتعادت في المسلسل الوبائي، المسلسل بتاع دنيا سمير غانم اللي هو عالم موازي، اللي أصيب فيه أكتر من 18 شخص من الكرو بتاع المسلسل. فيما توفى زوجها الفنان الراحل سمير غانم الله يرحمه في 20 مايو اللي فات عن عمر ناهز 84 عام متأثر بالفيروس، وشيعت جنازته زي ما احنا عارفين مسجد المشير بالتجمع الخامس. مستني تعليقاتكم في الكومنتس بتاعت حضراتكم في التعليقات، وما تنسوش لايك للفيديو والاشتراك في القناة وتفعيل زر الإشعارات عشان نكون دايما على تواصل. أشوفكم في فيديو جديد إن كان في العمر بقية. استودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه. سلام عليكم.